الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أطهر خلق الله أجمعين سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. طبتم وطاب لقاؤكم وتبوأتم من جنة الله. ميت بيده سكين في المنام يعبر عن حاجة الميت بالدعاء والاستغفار له والله أعلم. إذا رأى الرجل المتزوج ميت بيده سكين يدل على حاجة للصدقة والدعاء والله أعلم. إذا رأت الفتاة العزباء الميت بيده سكين علامة على التقصير في الدعاء لهذا الميت والله أعلى وأعلم. الأكل بالشوكة والسكين في المنام علامة على أشخاص غير طيبين وغير جيدين في حياة صاحب الرؤيا والله أعلم. إذا رأى الرجل المتزوج الأكل بالشوكة يدل على الأشخاص السيئة في حياة هذا الإنسان، كما يدل الرؤيا عن الأعداء في حياته والله أعلم. إذا رأت الفتاة العزباء أكل الطعام بالشوكة علامة على فرح أو زواج أو خطبة قريبة لها والله أعلم. غسل السكين في المنام علامة على اللي يشوف اللي بتغسل سكينة علامة اللي هي بتغسل الذنوب والمعاصي في حياتها والله أعلم. إذا رأى الحالم سن السكين في المنام علامة أنه يجهز لأمر مهم في الحياة والله أعلم. إذا رأت المرأة المتزوجة غسل المواعين يدل على التخلص من الذكريات الحزينة. رؤية العزباء غسل المواعين يؤول على تطهير النفس من الذنوب والله أعلم. غرس السكين في بطن الإنسان يعبر عن شخص سيء في حياته والله أعلم. إذا رأى الشخص أن أحد يطعنه في بطنه بالسكين علامة أن هذا الشخص يريد أذيته في الواقع والله أعلم. إذا رأى الرجل المتزوج شخص يطعنه بالسكين يؤول على الاضطرابات الكثيرة في حياته والله أعلم. السكين من خشب في المنام علامة أن صاحب الرؤيا يوجد في حياته شيئا تافه ليس له قيمة وهو يعتني به. إذا رأى الرجل المتزوج السكين يدل على الخير القادم له. إذا رأى الحالم سن السكين يدل أنه يجهز لأمر مهم في الحياة. إذا رأى الشاب الأعزب السكين يعبر عن الزواج القريب له والله أعلى وأعلم. المعالق المتسخة في المنام علامة على المشاكل في حياته. إذا رأى الحالم المعالق المتسخة يدل على الأمور الصعبة في حياته. إذا رأت المرأة المتزوجة المعالق المتسخة علامة على الأمور التي يجب أن تغيرها. رؤية العزباء المعالق المتسخة يؤول على الاضطرابات والله أعلم. ضياع المعالق في المنام يؤول على الحزن في حياة الإنسان. ضياع المعالق يدل على الأمور التي يجب أن يغيرها للأفضل. رؤية العزباء ضياع المعالق يؤول على الهم في حياتها. كسر المعالق علامة على الأزمات المادية. إذا رأى الرجل المتزوج كسر المعالق يدل على فقدان شخص ما. إذا رأت المرأة المتزوجة كسر المعالق يدل على الاضطرابات مع الزوج والله أعلى وأعلم. شراء المعالق يعبر عن الخير القادم لصاحب الرؤيا. إذا رأى الشاب الأعزب شراء المعالق يدل على الزواج القريب له من فتاة حسنة وجميلة. إذا رأى الحالم معلقة من ذهب علامة على المكاسب التي تأتي إليه بكل سهولة في الحياة. الشوكة والمعالق علامة على الخير والرزق القادم والله أعلى وأعلم. إذا رأت المرأة المطلقة الشوكة والمعالق علامة أنها تتزوج إنسان خير من طليقها والله أعلى وأعلم. السكين المكسور علامة على المرض الذي يصاب به صاحب الرؤيا الأيام القادمة. إذا رأى الحالم السكين المكسور يدل على خسارة في العمل أو خسارة في الأموال. إذا رأى الحالم السكين المكسور علامة على الأمور التي يجب أن يغيرها في حياته للأفضل. السكين الحد في المنام يدل على القرارات المهمة في حياة صاحب الرؤيا والله أعلى وأعلم. إذا رأى الإنسان الصراصير الطائرة علامة أن هناك أذية طارت وبعدت عنه هذه الأيام والله أعلى وأعلم. استفراغ الصراصير في المنام علامة على خروج شيئا مؤذي كان في جسم الإنسان والله أعلى وأعلم. يقول النبي صلى الله عليه وسلم: يا أبا ذر إذا طبخت مرقة فأكثر ماءها وتعاهدها جيرانك. الحديث صحيح عند الإمام مسلم. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إذا قلت لصاحبك يوم الجمعة أنصت والإمام يخطب فقد لغوت. صحيح الإمام البخاري. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من قال إذا خرج من بيته بسم الله توكلت على الله لا حول ولا قوة إلا بالله يقال له كفيت ووقيت وتنحى عنه الشيطان. صحيح الإمام الألباني في الجامع.
إذا رأى الحالم السكين الحاد في المنام يدل أنه يسعى لقضاء حاجته وسط الناس والله أعلم. رؤية العزباء السكين الحاد يؤول على أشخاص خطيرة تريد أن تؤذيها في الحياة والله أعلم. رؤية الشخص يحمل سكين في المنام يؤول على شخص بيده سكينة رهيبة، يعني اللي شوف له بيحمل سكينة علامة اللي في حد إيه برهيب، يعني بيعمل أذية كبيرة جدا للناس فيخلي باله. رؤية العزباء حمل السكين يؤول على الرزق القادم لهذه الفتاة والله أعلم. رمي السكين على شخص في المنام هو التفسير بتاعه والله أعلم علامة اللي بيرمي سكينة على إنسان دهواني عاوز يأذيه في الواقع أو متضايق منه يعني عشان الإنسان ده إيه عامل له مشاكل وإزعاج كتير في الحياة، فهو عاوز يخلص منه ويبعده بعيد عنه والله أعلم. إذا رأى الحالم السكاكين في المنام يدل أن يوجد في حياته يوجد في حياته أعداء بكثرة والله أعلم. إذا رأى الرجل المتزوج البحث عن سكين يؤول عن بحثه عن شخص ليحميه، عاوز يعني واحد إيه بلغتنا يحميه يحرسه بودي جارد، الحاجات اللي بتسمعوها دي. حلم الميت بيده سكين في المنام يعبر عن حاجته للتذكير بالدعاء والاستغفار. إذا رأى الرجل المتزوج ميت بيده سكين يدل على الحاجة للدعاء والصدقة. إذا رأت العزباء الميت بيده سكين يدل على التقصير في الدعاء لهذا الميت والله أعلم طبعا. الأكل بالشوكة والسكينة في المنام معا علامة، اللي يشوف كذلك اللي هو بياكل بشوكة وسكينة علامة اللي في ناس مش كويسين في حياته يعني فيخلي باله. إذا رأى الرجل المتزوج الأكل بالشوكة في المنام علامة على الأشخاص السيئة في حياته والله أعلى وأعلم. إذا رأت الفتاة العزباء أكل الطعام بالشوكة علامة على فرح أو يدل على الزواج القريب لها والله أعلى وأعلم. غسل السكين في المنام، اللي بيغسل بقى السكينة علامة اللي هيغسل مشاكله يعني هتنتهي بإذن الله. إذا رأى الحالم أنه يسن السكين في المنام دليل أنه يجهز لأمر مهم في الحياة. إذا رأت المرأة المتزوجة غسل المواعين علامة على التخلص من الذكريات السلبية والحزينة في حياتها والله أعلى وأعلم. غرس السكين في البطن يعبر عن الطعن بالسكين عن شخص سيء، يعني اللي بيشوف اللي بيغرس السكين في بطن حد على اللي في حد مش كويس هو متضايق منه فعاوز يخلص منه يعني والله أعلم. إذا رأى الحالم شخص يطعنه بالسكين في بطنه يدل أن هذا الشخص يريد أذيته والله أعلى وأعلم. رؤية الرجل المتزوج شخص يطعنه بالسكين يؤول على الاضطرابات والمشاكل في حياته والله أعلى وأعلم. السكين من خشب في المنام علامة على القرارات التي ليس لها قيمة في حياة الإنسان والله أعلم. إذا رأى الرجل المتزوج السكين يدل على الخير القادم له.